لا لله التكبير. اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم يا رب العالمين. ما شاء الله شاهدي صعبان. لا إله إلا الله. لا والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين.
وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة